السلام عليكم اخوان، كما وعدناكم نقدم لكم اي شيء جديد ان شاء الله. اليوم جابوا لنا سماعه هاي الام 3 وموديها المصلح وماخذ الترانسفرات مالتها ما لقيناها موجوده. هاي الترانسفرات ما موجوده، بس الارقام مالتها مكتوب على الكارت مالته، مكتوب على الكارت، مكتوب على الكارت مالته الرقم مالته. لقينا بس واحد، رقم واحد لقينا هذا منه اخوان، الدي 2394. لقينا واحد بس الصفحة الثانية اخوان ما لقينا من عنده، ما لقينا من عنده الرقم مالته. فشدنا البديل مالته اخوان، هذا 42. هذا اخوان البديل مالته التي بي اي 41 42. هذا ال 42 نقدر نشد بديل مالتنا 41 هنا 42، بس هذا لقينا البلاد مالته، وهذا عندنا ال 42 شديناه. بس شنو اخوان لازم نشدوا له عازل حتى ما يصير ويا البارد يضرب شورت. شدينا له هذا اخوان البديل مالته، هذا البديل مالته تي بي اي 41، وهذا الاصل مالته لقيناه، بس هذا شدينا له البديل ماله. وعندنا هنا اخوان المقاومات اثنين، مقاومات اثنين محروقات 22 اوم 22 اوم محروقات عندنا اخوان، راح نبدلهن ونشد ترانسفرت ونشوف الصوت. هسه اخوان بدلنا هاي المقاومات اثنين، بدلناهن اثنيناتهم بدلناهن. يعني هسه راح نشد الترانسفرات ونشوف. هاي اخوان شغلناها، اسمع اخوان اشتغلت كلها كامل. صوت كلش قوي. هاي اخوان شوفوا الترانسفرات اللي بدلناها، هذا قلنا عليكم، قلنا عليه 42، وهذا الاصلي مالته بدلناه، والصوت كلش قوي ما شاء الله. اشتغلت كلها كامل. التميز والرفع. هنا يا اخوان خاف الترانسفرات ماكو، هذا الثاني، هذا عندنا 41 وهذا عندنا 42. التي بي اللي موجود متوفر من عنده بالسوق، هذا متوفر من عنده بالسوق كلش. هذا عندنا اللي ما لقينا عنده موجود نهائيا، لقينا 42 رمله، وهذا ال 41. اشتغل كله كامل ام بي 3، صوت كله كامل. لعبت كل صوت تطور في وقت متحب، عشان ننظف ويطور قال لك نطور شكلها وطعمها عشان تفضل احلى سنه بطعم وريحه الزيت متوفره. جربي جنة جديده. عافية عباد الشمس يقدم انا باكل ما تقلش وين رجعت. مع تحيات اخوكم سعد الدليمي، تابعونا على قناتنا قناة سعد الدليمي.